كنحاول نطور اللغه والحوار ديالي مع الناس اللي كنعيش معاهم واللي كنخدم معاهم. ما كاينش اللي يخرج على الانسان واللي تيضيع الانسان هو الكوميونيكاسيون. ملي تنعرف نتواصل مع الناس وهذا هو البيت ديال الريفيو مانجمنت، هو التواصل مع دوك الناس، مع دوك الاسواق اللي انت موجود فيهم. يعني كتحاول تواصل. شنو هو التواصل؟ كاينين طرق اللي كتحاول انت تخدم عليهم: دراسه الاسواق، دراسه الاثمنه، دراسه شنو سميتو هذا طريقه البيع، دراسات كنحاول ندرس باش كنعرف شنو بغيت في هذا المنتوج ديالي اللي بغيت نعطيه. وكنحاول ندرس بواحد الطريقه اللي هي عقلانيه، ما كندرسش كنتبع هي تندرس، لا، كنحاول كل حاجه كندرسها. الا درست وعرفت المنتوج ديالي اش كيسوى وباغي باش ان شاء الله نبيعو، الا ما عنديش طريقه التواصل، وهنا فاش نهضر على لا كومونيكاسيون، الا ما عنديش طريقه التواصل مع الشخص ولا مع الزبون، عمري ما نقدر نبيع ليه هذاك المنتوج. يعني خصني نعرف نتواصل معاه. هنا فين نقدر نقول لكم الحمد لله اونطونك دي زيتيديون كتقراو في هذه المدرسه الزوينه. اللي انا نقول لكم واحد الحاجه، انا براسي قريت في واحد المدرسه، ماشي مدرسه كبيره، قريت في مدرسه عاديه اللي كلكم كتعرفوها اش او سي ديال مراكش. كاينين مدارس كبار بزاف، قريت في مدرسه ولكن نقدر نقول لكم بانه واخا قريت في واحد المدرسه اللي متواضعه، قريت مع ناس اللي هما متواضعين الحمد لله، واحد الوقيته شحال هذه في 2005 و2006 لا يا ربي في 2010 و2011 لقيت بانه انا قدرت نكتسب معارف اللي الناس اللي قراو في مدارس في خارج ارض الوطن ما عندهمش هذه المكاسب اللي اكتسبتهم انا. علاش؟ حيت كاينه غير واحد كنقولوا واحد الحب ديال التطلع، ديال نطلع على المسائل باش نتعلم ونفهم. يعني انا حتى نعمل، عندي العمل ديالي، وهذا الشيء ديال لي فورماسيون اللي كندير هاد لي فورماسيون هي باش نديفلوبي طريقه التعامل، الكلام ديالي مع الناس، يعني نتعلم. هذا هو اللي بغيتكم تمشيو عليه. ما حد الانسان في الحياه ما حد هو كيتعلم وكيكتسب الخبره. ودائما نقولها لكم قدامكم، سي جمال استاذ اللي تنحاول انا نتعلم منه. هو دابا هاد البلاتفورم ديال مايكروسوفت تيم عمري ما خدمت فيها، هو علمني كنخدم فيها. يعني دائما الانسان كيتعلم. عقلوا على هذه القضيه مزيان، الله يخليكم. دائما الانسان يبقى كيتعلم. حنا دابا في واحد المرحله اللي خصنا نتعلموا ونزيدوا للقدام، ما خصناش نرجعوا للور. هذا الوقت خاص نحيو لي طلبت عليكم الهضره، ولكن مزيان تعرفوا حوايج. هذا الوقت ديال العكس ما بقاش المكان ديالو، خصني نحيد عليا العكس. هذا الوقت ديال انا مقلق، انا لا، خصني نقرا، خصني ندير بزاف ديال المسائل باش ان شاء الله نقدر نزيد للقدام. الوغ ندوزو هيا جبتك شي وما نعاود نكون تاريخ وانا نقول لك نركب لك ما كاين هي خطط. ندوزو. كتسمعوني مزيان؟ كتسمعوني؟ الو كتسمعوني؟ وين نسمعوك أستاذ؟ فهمتي. اوكي غير مزيان. هو شي واحد كيهضر كيتسمع صداع. غير الى داك اللي الله يخليكم داك اللي ما ردش البال وطرق الميكرو يحاول يدير ميوت، يعني يحيدو باش ان شاء الله تسمعوا هادشي اللي تنقول ان شاء الله. ندوزو بحاجه باش ان شاء الله نعرف. يعني هاد نحاول نكمل لكم الاثمنه. شرحت لكم دابا الاثمنه،
هادوك الاثمنه اللي تيكونوا كي تنقولوا حنا بيست افيليبل ريت، يعني هذاك الثمن اللي كنحطو انا في السيستم باش كنبدا نطلع نخفض ونرفع الاثمنه. الا سمحتوا لي بزاف هذا الشيء كامل كيدار بالفرنسي وكيدار بالانجلي، ولكن انا بالنسبه لي ما عمري كنت متفق على هذه القضيه. خاص ضروري اللغه العربيه، حيت دابا اللغه العربيه زوينه بزاف. خصني نحاول دابا انا عندي مشكل تنهضر بزاف بالفرنسي وهذاك الشيء، ولكن اللغه العربيه ما كان. دابا انا عاد الحمد لله في هذا الوقت عاد وليت كنقرا كتب باللغه العربيه، باش حيت اللغه العربيه زوينه. يعني كاع اللغات الحمد لله مزيان، خص الانسان يتعلم الاسبانيوليه، يتعلم الفرنسيه، يتعلم العربي، يتعلم الانجليزيه، يتعلم الالمانيه. كاع اللغات الحاجه اللي دخلت لكم في العقل كتبقى لكم، عمركم زعما عمركم ما تندموا عليها. يعني ملي قلت لكم على هذه الاثمنه اللي كتطلع الثمن وتتهبط الثمن، هذا تنسميو حنا الباقه بيست افيليبل ريت. الا حاولت نجسد لكم حاجه بحاجه باش ما نكثرش عليكم بزاف، مع عرفت رمضان وقضيه شويه صعيبه، هو لا جيستيون ديال الكاباسيتي. انا ملي تنقول لي المانجمنت يعني تنطلع الاثمنه وتنهبط الاثمنه، كندير التخفيض وكندير الرفع. تنرفع الاثمنه، الترفيع ماشي الترفيع، تنرفع الاثمنه ديال تنهبط. الا مثلا انا باش تفهموا معايا هبطت الاثمنه ديالي، ولكن انا كي تنقول انا ماشي ديسپونيبل. شنو هي ديسپونيبل؟ ما موجودش. يعني انا في السيستم ديالي ما دايرش واحد، انا ما دايرش واحد 3 ولا 4 ديال الشومبر الغرف باش يتباع. انا ما دايرهمش، داير انا صفر. يعني انا تنقول تنعلم الزبائن ديالي بانه انا ما كنبيعش الغرف. هذا مشكل، هذا مشكل. علاش؟ حيت نقدر نكون كديت الثمن ديالي والمسائل ديالي كامله، ولكن جيت لا بروميير بارتي هاد لو ريفوني مانجمنت ديالي هو ديسپونيبيليتي. يعني بلا ديسپونيبيليتي ما عنديش اون ديسپونيبيليتي. شنو غادي يوقع لي؟ اللي غادي يوقع لي سي كو المنتوج ديالي ما غاديش يكون ديسپونيبل، وهادوك الناس اللي معايا والمنافسين ديالي غيستغلوا الفرصه وغادي يبيعوا المنتوج ديالهم، الوغ كو انا المنتوج ديالي يعني خصني ضروري ومؤكد تكون عندي لا ديسپونيبيليتي. مهم الا ما كانتش عندي لا ديسپونيبيليتي، يعني انه نكون في السيستم داير واحد 3 ولا 4 ديال الغرف، حياتي كامله واخا نبقى كنخفض الاثمنه وانا ما عنديش الديسپونيبيليتي، عمري ما نبيع. هنا في لي ميثود ديال لا جيستيون دي كاباسيتي يعني هما ديسپونيبيليتي. قال لك il s'agit de la réservation de transport aérien la septième les hôtels les restaurants. هنا تيقول لك بانه الا ما كنتي عندك ان اكسي ليميتي ديال لي ديسپونيبيليتي وما عطيتيهمش الناس، يعني الناس كاع اللي باغيين يدخلوا باش يريزيرفيو في هذاك الموقع وما عطيتيهمش البوسيبيليتي، ما يمكن لهمش يريزيرفيو هذاك. شنو هما اللي تنقول لك؟ شنو هو الافونتاج؟ الافونتاج هو يعني شنو هو المهم في هذا الشيء. الا درت ديسپونيبيليتي انا غنخلي الناس انهم يقدروا يشريو من عندي. والانكونفينيون هو انه الا بقيت كنبيع وكنحط بزاف ديال الغرف، يقدر انه في واحد الوقيته غادي الناس غادي الزبائن غادي يكون طلب كثير وما غاديش منين يجيو الزبائن عندي في الفندق. quand les clients vont venir à l'hôtel, ils vont pas trouver de disponibilité, ils vont pas trouver الغرف، ما يلقاوش الغرف ديالهم. هنا غيوقع لي مشكل. ملي غيوقع لي مشكل هنا غادي يولي سكون ابيل ريكلاماسيون، يعني الناس غادي يقول لك لا انا خلصت بالثمن وهاد الغرفه اللي بغيتها انت عطيتيني غرفه اخرى عطيتيني بواحد الثمن اللي هو اخر.
Deuxième méthode, هو stocker le client pour mieux coller et la configuration réelle de la demande. شنو هي stocker les clients؟ انت مثلا في الفندق ديالك تيجيو عندك بزاف ديال الزبائن، ولا مثلا كتمشي لمرجان ولا الاسمه كتقدم، ديما انت واحد الكليون ابيتوي، يعني دائما انت كتمشي تتقدم نفس الموقع من نفس المركز التجاري. ملي كتمشي تتقدم لهذاك المركز التجاري كتحاول تشري داكشي اللي بغيتي. هادوك الناس الا كانوا تيديروا الماركتينغ وتيديروا الريفيو مانجمنت هما تيحاولوا ما امكن تيستغلوا الفرصه وتياخذوا العنوان ديالك وداكشي باش كيبداو ديما تيتفكروك بالمناسبات، تيصيفطوا لك تخفيض، درنا هادي درنا هادي. يعني حتى كيحاولوا يكريو واحد الحب بينهم وبين الكليان، كتولي انت كتبغي الشيء لما تجربي كتمشي تقدم له هما تيبداو هما باغيين، وكتحاول ما امكن كتعطيهم دي. انت الا كنتي انت كشريك كتحاول تقول له دي هاد الوقيته في رمضان وداكشي ندير لكم واحد 30% ديال التخفيض، تيجيو تيبداو يتقداو منه. نعاود نرجع للحاجه المهمه اللي هي كومونيكاسيون. عندك troisième méthode هي dégrader la qualité du service pendant les périodes d'influence pour favoriser l'accès d'un plus grand nombre de clients. alors تيقول لك بانه ملي كنهبط الثمن ديالي كنديغرادي الثمن ديالي كان دوك لي بيريود اللي هما دانفلونس. غنقول لكم مثلا دابا في وقت الشتاء في مراكش ما كيكونوش لي دوموند بزاف حيت الناس ما كتسافرش، ولكن في الوقت ديال الصيف ولا لي سامر الصيف العطله الناس تيريزيرفيو. يعني هما الناس تيقول لك ودي ما تديكراديوش البري ديالكم، ما تديكراديوش السيرفيس ديالكم. يعني الا كنتي غادي بواحد السيرفيس خليك فيه، مثلا كدير الفطور بواحد الطريقه خليك بداك الطريقه. يعني ما تهبطش، واخا هبطتي الثمن وهبطتي ديسبونيبيليتي ما تهبطش لا كاليتي. اوكي. Quatrième méthode, série de méthodes permet en facilitant l'information d'améliorer l'adaptation à la demande de la capacité disponible. Les méthodes peuvent être initiatives comme dans les compagnies d'information en France, notamment des vacances contingentes comme l'interdiction de poids lourds circuler certains jours. Alors, نحاول نشرح لكم واحد القضيه. منين كنبغي مثلا نمشي تنسافر في واحد الطائره تيقول لك الحموله ديالها هاد الشنط هاد الفاليز ما خصهاش تفوت واحد 20 كيلوغرام. كيسكو ça veut dire ça veut dire que انا الا هبطت الى زدت اكثر من 20 كيلوغرام ça veut dire que انا كان بحال كندير مشكل انا للطائره. يعني الطائره ما غاديش تستحمل. هي هذه يعني لا جيستيون ديال الكاباسيتي. يعني باش نعطي الفرصه للناس الزبائن كاملين باش يديروا معاهم الشنط ديالهم الكيلويات، ما نظلمهمش. هذا عنده 20 الاخر عنده 20 الاخر عنده 30. يعني 20 ما نديرش 60 70 50 لا 20. الوغ هنا باش نهضروا على لي ريغل دو تاريفيكاسيون. قضيه باينه وبسيطه. في الاثمنه تيكون عندنا اثمنه ديال الاسواق عاديه، وتيكون عندنا الاثمنه ديال كما قلت لكم ديال الشركات اللي كيجيبوا لنا الكليان، وتيكونوا عندنا اثمنه اخرين ديال اللي كنسميوهم حنا لي تور اوبيراتور. هما لي زاجونس ماشي لي جاجونس ولكن تور اوبيراتور تيبيعوا لاجونس دو تور اوبيراتور هو شركه كتكون كتخدم مع بزاف ديال لي زاجونس. خصو يكون عندها واحد الثمن نازل منخفض باش كتقدر تعطيه شركه اخرى، شركه تتبيع شركه اخرى، وكتبقى داك الثمن قد ما انت كتخفض في هذاك الثمن قد ما تيطلع هذاك الثمن باش كتوصل للثمن النهائي اللي عطاه الفندق. الوغ نحاولوا نقراو شويه على لو ييلد مانجمنت. دونك لو ييلد مانجمنت او ريفوني مانجمنت.
a vu le jour au début des années 80. Les États-Unis au moment de la déréglementation du marché. AIV. داكشي اللي شرحت لكم. D'un système de gestion permettant d'optimisation du chiffre d'affaires. La formation yield ou revenu management est utilisée dans les différents secteurs de la distribution électronique, exemple. Le transport, centrale de réservation hôtelière, par exemple une chambre d'hôtel non occupée ou une place d'avion non utilisée représente une perte. ملي كتجي مثلا انت الشركه ديالك كتلقى بانه راه اللوطيل ديالك ما باعش لي شومبر كاملين، يعني هذه سي اون بيرت، يعني انت الا ما خفضتش الاثمنه ديالك ما يمكنلكش تبيع، كتكون في لوبليغاسيون باش تهبط الثمن. هادشي اللي حاولت نشرح لكم في هادشي كامل. ملي كتهبط الثمن ديالك كتعطي البوسيبيليتي انه الانسان يشري المنتوج ديالك. اوكي، سي جمال كتسمعوني؟ وي معاك استاذ، معاك، كنا معاك كنسمعوك استاذ. داكور، حيت كاين قال لك كتبوا في الكومونتير بانه ما كيسمعونيش مزيان. واخا نكمل. نورا كتبوا الكومونتير مع 4 الا ربع قبيله استاذ، مني كنتي داير اون اتونت ومشات الكونيكسيون. داك صافي، دابا سمح لي، ما جي با في اتونسيون لوغير. اوكي دونك يعني هادوك لي تاريف اللي تيكونوا عندي في السيستم ديالي وكنخدم بهم، كاينين تكنيك ولا طرق باش كندير انا تسويق ديال لي بري ديالي، هما اللي غنهضروا عليهم على تخفيض، انواع التخفيض وباش كون ابل لي تيب دو بروموسيون. لي تيب دو بروموسيون عندنا دو ديفيرون تيب دو بروموسيون. لو بروميير تيب دو بروموسيون هو بروموسيون ديرنيير مينوت. شنو هي لا بروموسيون ديرنيير مينوت؟ بروموسيون ديرنيير مينوت هي تخفيض في في الوقت، ماشي وقت واجد ولكن في الاواخر الاوقات. يعني مثلا انت كتبغي تريزيرفي اون شومبر في لوطيل وكتجي حتى الاخر ديال الليل وكتلقى لا شومبر بواحد الثمن اللي هي منخفض، هذاك هو اللي كنسميوه حنا لاست مين. عندنا واحد النوع ثاني ديال التخفيض اللي كيكون فيه البيي ديال الطياره وتيكون فيه الفندق، هذاك هو اللي كنسميوه حنا باكيج. شنو هو لو باكيج؟ الباكيج هو السلعه كنسميوها حنا السلع اللي فيها الفندق زائد تذكره ديال الطائره. وعندنا واحد النوع اخر ديال ايرلي بوكين اللي هو ريزيرفاسيون انتيسيبي. يعني كاينين الناس اللي في الخارج كيبغيو يريزيرفيو واحد 30 يوم ولا 40 يوم في الاول وخصهم يدخلوا للسيستم باش كيلقاو شي ثمن اللي هو نازل. انت كتستغل هذيك الفرصه اللي كنتي تدير هادشي ديال المانجمنت وكتهبط الثمن للناس اللي باغيين يريزيرفيو من دابا 30 يوم ولا 40 يوم باش يجيو عندك الفندق ديالك. اوكي، كاين نوع اخر اللي هو الا مثلا قضيتي يومين في الفندق، كنعطيك انا كاداره فندقيه كنعطيك النوع اليوم الثالث فابور غراتوي. فهمتني؟ دونك هادشي كامل اللي كندير انا، هاد لي بروموسيون، هادشي مزيان. كاين واحد النوع اخر ديال البروموسيون ولا التخفيض، الناس اللي مثلا تيعيشوا في فرنسا وباغيين يجيو للمغرب كتعطيهم واحد النوع ديال التخفيض. يعني دوك الناس اللي عايشين في فرنسا هما الوحيدين اللي يستافدوا من هذاك التخفيض في هذاك الفندق.
اللي بغيت نقول لكم هو ضروري ومؤكد خصني ندير واحد الدراسه ديال الاسواق ديالي، وخصني نعرف شنو هما لي بري اللي خصني نهبط باش ان شاء الله، والطريقه اللي خصني نهبط بها الاثمنه ديالي باش ان شاء الله نقدر نبيع واحد الوقيته اللي هي وجيزه. الا ما كنتش عارف الثمن ديالي باش غادي نبيع، واخا غادي نهبط الثمن ولكن الناس ما غاديش يجيو، يعني ضروري ما لازم من دراسه الاسواق. هنا عاوتاني كما شرحت لكم اوتيل ريت شوبين. اوتيل هو فندق، ريت هو طريف، شوبين هو التسويق. يعني ان مثلا الاوتيل ديالي انا مثلا مامونيه كيدير ب 30,000 درهم الليله، كنزي من راه بالاس اوتيل فندق كيدير 1300 درهم الليله. يعني انا خصني نحاول نقرا السوق ديالي باش نعرف شنو هما الاثمنه اللي كيدوروا، ونحاول نعرف وقتاش غادي نهبط هذاك الثمن ونطلع هذاك الثمن في دوك لي بيريود. نتوما كما كتعرفوا في مراكش عندنا 3 ديال المواسم، عندنا الموسم الشتوي، وعندنا الموسم الخريفي ديال الخريف وهذا، وعندنا الموسم ديال الصيف. هنا هما تيقولوا تنسميو حنا الباس سيزون، يعني الموسم اللي ما تكونش فيه الخدمه هو الشتاء، كلشي في الدار كلشي خدام كلشي. الموسم اللي تيبدا الخريف الربيع ولا هنا تيبدا شويه الناس كيبداو تيصافوا. حنا الموسم رقم 2، والموسم 3 هو الموسم ديال الصيف، يعني ان كلشي كيصافي. وان شاء الله الرحمن الرحيم الا حاولتوا تعرفوا شنو هما المواسم اللي كيدوزو فيهم هذا، تقدروا ان شاء الله يكون عندك واحد الرؤيه شموليه على الاثمنه باش غتبيع المنتوج ديالك. هنا غادي نهضروا على كانفا بروموسيونيل. شنو هو الكانفا بروموسيونيل؟ Le canevas promotionnel est un document envoyé aux agences de voyage et qui contient une période de réservation et une période de voyage. Donc, نحاول نشرح لكم. هاد ملي كيكون مثلا الموسم ديال الصيف كنبغي نخفض الاثمنه ديالو، انا ديجا عندي واحد الثمن مع واحد لاجونس كنصيفط ليها سكون ابل لو كانفا بروموسيون، كنصيفط ليها واحد الورقه وتنقول لها ادي الناس اللي باغيين يريزيرفيو مثلا مده الحجز عندهم مثلا من اليوم حتى 30 فهاد الشهر، يعني من دابا حتى 30 شهر 30 فهاد الشهر غادي يريزيرفيو بناقص 10% دابا. وهاد 10% يقدروا يستافدوا منها حتى الناس اللي باغيين يسافروا في ديسمبر وفي جونفيي وفي فبراير، ولكن المده ديال الحجز مسكون ابل لو بوكين ويندو هي من دابا حتى 30 ماي. فوق 30 ماي ما نقدرش نريزيرفي، من 30 افريل ما نقدرش نريزيرفي بهذاك الثمن باش ريزيرفيت. هذه تنسميوها مده الحجز، وكاينه مده السفر يعني الوقيته ديال السفر. يعني مثلا الا غادي نسافر اليوم، انا نسافر في سبتمبر، عندي الحق انه نريزيرفي ناخذ هذيك لا شومبر ب 30% في هذيك الوقيته اللي محددها لي المؤسسه، حيت المؤسسه هي اللي كتحدد الفندق. وكاينه باريتي تاريفير. شنو باريتي تاريفير؟ باريتي تاريفير هو مثلا انه عطيت 30% لواحد الموقع ديال الريزيرفاسيون، خاصنا نعطي 30% في الموقع الاخر. كلشي خصو يكون بحال بحال، ما خصش يكون الفرق. يعني الا مشيت درت الفرق، انا براسي هذوك الناس اللي غيكونوا خدامين معايا اللي هما تيجيبوا لي الزبائن غيبداو يشكوا، يقول لك علاش كدير هذاك الفرق ما بيني وبين، ما خصش يكون الفرق، هما بحالنا بحالهم. باش نحاولوا ما امكن نسهل لكم الامور، كاين اي فندق في العالم
تيكون عنده ريفينيو مانجمنت، يعني هو تيهبط وتيطلع الثمن. وكما قلت لكم ممكن يساعدكم هذا الريفينيو مانجمنت في بزاف ديال المواقع، بزاف ديال لي دومين. ممكن انه يساعدكم في الدومين ديال ريفينيو ديال المأكولات والمشروبات، تهبطوا الأثمنة وتطلعوا الثمن. وممكن أن هاد الريفينيو مانجمنت يساعدكم حتى في الحياة الشخصية ديالكم، الحياة الاجتماعية ديالكم. يعني شنو الحياة الاجتماعية؟ يعني مثلا أن مثلا أنت بغيتي تشري واحد المنتوج، غتبدا تفكر تقول واش نمشي السبت ولا نمشي الحد ولا نمشي الاثنين. يعني تقول بأنه الأثمنة راه ما تيبقاوش بحال الأثمنة كيطلعوا وكينزلوا. اللي نقدر نقول لكم الا ما كنتوش كتردوا البال بزاف لا ديستريبيسيون، طريقه التوزيع. يعني ان مثلا الا عندي هاد المنتوج خصني نوزعو بنفس الطريقه اللي كنوزع المنتوجات الاخرى. والا ما كنتش كندير دراسه الاسواق غيبقى عندي دائما المشكل. يعني هذوك الناس اللي غيكونوا معايا غيبقاو ديما فايتيني وانا هو المتاخر. وشكون اللي كيتاخر؟ داك اللي ما كيمشيش مع السيستيم، داك اللي ما تيحنيش راسو كيتعلم، هو اللي تيبقى متاخر. الناس حاولوا يجتهدوا، حاولوا يبرعوا يبتكروا، وداروا لنا واحد اللوجيسيال كنسميوه تشانل مانجر. شنو هو التشانل مانجر؟ التشانل مانجر هي باش كندخل لكل موقع من المواقع، واذا بي تنحاول كنلقى بانه كاين المواقع اللي كيتباع بواحد الثمن واحد الموقع، وانا ما تنحاولش ندير نفس الثمن. الشركات العالميه حاولوا يبتكروا تشانل مانجر. تيقول لك اسيدي بلا ما تمشي انت وتبدا تبدل الثمن ديالك في كل موقع من المواقع التسويقيه. غنجي انا وغادي نبدل لك الثمن ديالك، انت غتعطيني الثمن وانا غادي نبدل لك. هاد العمليه اللي كيديروها هما كتسمى بالفرونسي بوش، يعني انه كيبدل لي طاريف كاع المواقع التسويقيه تجاريه، مواقع التسويق التجاري بواحد المده اللي هي معينه، ما تيدخلش للسيستم وكيبدا يبدل. وهاد الشانل مانجر تيقول لك هاد الوقيته ما كتبيع فيها والو، شنو هو المشكل؟ هو تيقول لك شنو هو المشكل، كتحاول انت تتواصل مع الشانل مانجر. خاصني ندير هادي وخاصني ندير هادي وخاصني ندير، كتخلص على الشانل مانجر، ولكن تيهنيك بزاف د الحوايج. الا كما شرحت لكم قبيله بالنسبه لا ديسپونيبيليتي، لا ديسپونيبيليتي الا ما كانتش عندي لا ديسپونيبيليتي، الشانل مانجر تيقول لك اودي راه ديسپونيبيليتي ما عندكش في هاد، اعطيني انت غير قول لي يا ودي بغيت هاد لاطات فيها لا ديسپونيبيليتي، ديرها انت في السيستم. ومنين كديرها في السيستم تيحاول هو ما امكن باش كيدير لك واحد التوزيع شمولي على جميع المواقع التجارية. إلا سمحتوا لي أنا كندير لكم واحد ليماج على التسويق، على التشانل مانجر. يعني أنه أنا كليان كنجي وكنبغي نحجز الفندق، كندير واحد الفيزيت ولا واحد الدورة على المواقع كاملة الإلكترونية باش كنختار الفندق المناسب وكنختار الثمن المناسب. منين كندير واحد الدورة على المواقع الإلكترونية كنطيح في شي موقع اللي تكون عنده ثمن مناسب وكان ريزيرفي.
نفس الشيء بالنسبة للطعام وهذا ولا في اللباس. كندخل دي سيت وكنبدا كنقلب كنشوف شكون هو الموقع اللي كيبروبوزي ثمن اللي هو مزيان وتمشي ليا مع المدخول ديالي. هاد الريفينيو مانجمنت واليلد مانجمنت الا ما كنتش انا كنحب هاد لا ماتيير باش كنحاول نبدع فيها ما نقدر نزيد لقدام. يعني انا خصني نكون بحال هذاك الانسان اللي ما تينعس ما كيشوف، كنبقى حل عينيه في الازمنه. هاد الثمن بهاد الطريقه بهذا ووقتاش خصني نحط هاد الثمن، وقتاش خصني نبدل هاد الثمن. يعني دائما خصني نكون داير دراسه شموليه على السوق ديالي، عارف الناس ديالي عارفين. الا ما كنتش كنقرا على الاسواق ديالي ما عمري غنعرف الثمن اللي خصني نحط. هاد الريفينيو مانجمنت واليلد مانجمنت اللي حاولت ما يمكن نعطيكم واحد الرؤيه شموليه، حاولت نشرح لكم مزيان. نتمنى انه تكونوا فهمتوا شويه الريفينيو مانجمنت واليلد مانجمنت. غادي يكون ان شاء الله عندنا دي سيونس ابخي الحجر الصحي ان شاء الله، اللي السي جمال براسو غادي يكون معنا، غادي يحاول انه يتواصل معكم الا خصكم شي معلومه ولا هو غيعطيها لكم ويكون معايا ديما في التواصل باش ان شاء الله نشوفوا بزاف ديال الحوايج. وحاجه وحده اللي بغيت نقولها لكم، كلكم فوزيت اوتون فوزيت دي ستوديون. المهنه ديال هاد الريفينيو مانجمنت هي احسن المهن اللي كاينه دابا في العالم، هي المانجمنت. هاد المهنه احسن من الكوميرسيال، احسن من كل شيء. كان كان ما كان نقولش هاد المهن خايبين، كل المهن بحالهم بحال الريفينيو احسن مهنه في الوقت الحالي، حيت كتجمع بزاف ديال الحوايج. كتجمع طريقه دراسه الاسواق، كتجمع بزاف ديال الحوايج. وغيكون عندكم لا شونس والفرصه باش تخدموا دغيا، حقيقه بزاف ديال الفنادق ما عندهمش هذا النوع وهذا البروفيل الخاص ديال الريفينيو مانجمنت وديال المانجمنت. ما كاينش. كاينين الناس اللي كيجيو ما يفهموش شنو هادشي ديال طاغي بوبليك، ما فاهمينش هادشي. نتوما دابا عطاكم الله واحد الفرصه واعره بالشد، هو انه خصكم ان شاء الله مور هادشي تحاولوا تقيدوا بزاف منكم باش تحاولوا تعلموا هادشي اللي كندير انا بالتجربه ديالي المتواضعه. قدرت نقعد مع ناس مهمين بزاف في السياحه وهادشي، وقدرت نقنعهم بهذاك الشيء اللي كندير انا، وقدروا هما يقولوا لي عافاك شنو كدير، بغينا نتعلموا منك. حيت انا كنحاول نساعد راسي في الدراسه، كنقرا كنبحث كل نهار، كنقرا على حاجه، كنعرف المارشي، كنعرف هذا. وانتم لما تمشيو بعاد ان شاء الله لازم لكم ما ديروا هاد لا ماتيير، راه مهمه بزاف. وخليوني وسيروا دخلوا لجوجل وقلبوا وشوفوا شنو غتلقاو بعدا بالونجلي، وقليل اللي غتلقاه بالفرنسي، وما كيديرش بالفرنسي، هي بالونجلي. هي لونجلي هو اللي خدام، حيت كاين على برا كيولي كيتابليكا في المغرب، ولكن باقي الناس ماشي 100% فاهمينو مزيان وباغيين يخدموا به. اللي كنت تقول ليه كوميرسيال، ولكن دابا كلشي ولا بانترنت. هو دابا الحجر الصحي بانترنت، انا قدرت ندير الكور ديالي بالانترنت معاكم. والناس ان شاء الله اللي غادي يلتحقوا بينا ويتقيدوا عندنا ان شاء الله غيكون عندهم تخفيض.
غندير لهم حتى انا التخفيض. علاش؟ لحقيتاش ان شاء الله المهم هو انه نتوما تستافدوا، غير تستافدوا وحتى حنا غنستافدوا معكم. وكنتمنى ان شاء الله ان ما نكونش كثرت عليكم بزاف وتكونوا فهمتوا شويه هاد الغوفل مانجمنت، وكنتسنى منكم تعطوني اسئله ونحاول لكم نشوفكم واش فهمتوا شي حاجه ما بايناش قولوها ليا. وكنشكر بزاف مؤسسه جاه انفورماتيك، وكنشكر على الراس ديالها سي جمال اللي الحمد لله ديما متواصل معايا وديما متواصل معاه، وكنحاولوا ما امكن نقلبوا على الجديد للمدرسه وليكم نتوما وليداتي باش تحاولوا تتعلموا تفهموا بزاف ديال الحويجات. ما نكذبش عليكم، قبل ما ندير هاد السيمينار ليكم حاولت نشرح لكم هاد المسائل. انا براسي هاد الاسبوع اللي فات كانت عندي فورماسيون ومع الشركه ديالي وقريت داكشي اللي خصو يتقرا. والمشكل اللي كان هو ان هاد لا فورماسيون اللي درتها انا كانت بلونجلي، ما كانش فيها الفرنسي كاع، وكانت عندي صعيبه باش نفهم. ولكن الحمد لله حاولت نتبع داكشي اللي تيقولوا لينا، وحاولت نفهم. واخا ماشي فهمت كلشي ولكن حاولت نفهم، وحاولت نعاون راسي وندخل ونقلب في الانترنت. يكذب عليكم الكاذب، والله يرضي عليكم، راه كلشي كاين في الانترنت. خاص هي الاراده ان الانسان يتعلم. ممكن في الشهر المبارك اللي هو رمضان تقيلنا كامل ناعس ما دير حتى حاجه، ولكن ما غتستافد والو. لحقيتاش ملي غتلقى راسك بانك نعستي وضاع عليك داكشي اللي خصك ديرو، شنو النتيجه؟ النتيجه هو انه غتكبر انسان فاشل في الحياه ديالك. وهذه يا وليداتي ما بغيتها لكمش انا، وتكونوا ناس ناجحين في حياتكم. والنجاح راه ماشي بالغنى ولا بالفقر، النجاح بالاراده. انا كنهضر معكم عندي 32 عام، باقي صغير، ولكن مع راسي في القريحه ديال النفس ديالي تنقول حتى انا خصني نوصل، حتى انا خصني نتعلم، حتى انا خصني ندير المجهود ديالي باش نوصل. وما نخليش فرص كيضيعوا من الايادي ديالي. حتى انا خصني نتعلم، وحتى انا نبحث، وما عمري ندير راسي بانه فاهم واعر. ندير راسي بانه السلام عليكم سي جمال. سي مجدي، أعطاك الله الصحة. هو تكوين مدى الحياة مهما كان العمر. الواحد ديما ما عمرو يقول راه كبرت ولا راه ضروري لو فورماسيون. كنقريو راسنا براسنا ولا نديرو عبر طريقة مدارس ولا أشخاص ولا المهم ديما المعلومة خاصها تدخل للراس ونزيد للقدام بغير في التطور هذا. وباش نفس ناس اخرين اللي هما تا هما عندهم مستوى عالي ولا خاصني نكون انا في المستوى باش نكون في المستوى